السلام عليكم، مرحبا بكم. جيسبر كو vous allez bien. دونك فوالا لا فيديو هذه ان شاء الله راني راح نفهم لكم كيفاش تقدروا تحصلوا على فيزا اذا كان احد الاباء ولا الاقارب تاعك، جدك ولا الاب تاعك، او اب الجد. يعني vous avez le droit jusqu'à 5e génération. توفى في فرنسا، سواء كان من المحاربين او توفى وفاة عادية بفرنسا ومدفون بفرنسا. تما لازم الشرط الاساسي هو انه يكون مدفون بفرنسا. في لا فيديو هذه انا راح نعلم لكم، نعت لكم كيفاه تقدروا ديروا دومونديو لو فيزا، و سي فوتر بلان دروا دو دوموندي لو فيزا كيما يقولوا اذا كان عندك اب ولا جد تاعك مدفون بفرنسا. الحاجه الاولى اللي لازم نبداو بها كي تحب دير اون تيل بروسيدور كيما هذه، تو دابور il faut commencer par une recherche. دونك اذا كان على بالك وين الجد تاعك راه مدفون، سي بون كي فو دير مباشره تتصل بالمقبره اللي راهي تسير في المنطقه هذه كما يقولوا المقبره لا سيمتيير كي سون شارج دو لا جيستيون تاع القبور. باسكو في فرنسا كل مقبره عندها اداره، ماشي كيما الجزائر مثلا يدفنوك ويبقاو يشفاو على بلاصتك برك. ولكن هنا بفرنسا لازم عليك كل مقبره عندها ادارات تسير جميع المقبره كومبلي، تسيرها لي نيميرو تاع لي طومب. فاسون سي بيان اورغانيزي هنا في فرنسا. دونك الحاجه الاولى اللي تديرها يا اخي، يعني اي انسان اللي عنده، نبداو دير اون ريشيرش. دونك اذا كان على بالك تقدر تروح مباشره تكتب ديريكت المقبره وتطلب الوثائق المطلوبه من تما. ولكن في حالة ما اذا كان ما على بالكش وعلى بالك بلي راه مدفون في فرنسا، لازم تروح دير اون ريشيرش ودير لو سيت هذا www cimetière. دونك سي اي ام او تي اي او ار او اس تيري دي او دو تيري فرونس بوان اف ار. يخرج لك السيت هذا. تما هذه اسهل طريقه للحصول على مكان وين راه مدفون. كي تدخل هنا في لو سيت هذا دير فوزالي كليكي سي ريشيرش، يخرجوا لك تروا شوا. باسكو اذا كان كليكيت هنا دونك يخرج لك ريشيرش سيمتيير بار ديبارتمون. هنا سيمتيير بار ديبارتمون، ريشيرش ان ديفان تسمى الشخص المطلوب. دونك اذا كان عندك المنطقه بارزوم عندك منطقه دير ريشيرش سيمتيير، فوالا تجي لهنا تكتب اسم الديبارتمون باريزومبل ليون ولا مارساي ولا باري، تكتب لا كومون نتايا. تو دابور واش نقول لكم تشوفوا ديريكتومون لو سكون ابل لاك دي سي، باسكو اون جينيرال 99% من اللي عندهم الاقارب والاجداد يشوفوا لاك دي سي وين يخرج. كي تشوف لا كومون وين خرج لاك دي سي دونك اوتوماتيكمون يكون مدفون في مقبره قريبه من مكان خروج لاك دي سي، يعني ما يكونش بعيد، يكون في لي زالونتور. دونك تكتب لا كومون، واذا كان ما عندكش السيمتيير تسمى الاسم تاع السيمتيير دير لونسي لا ريشيرش، يخرجوا لك كاع لي سيمتيير اللي كاينين في المنطقه تاع ليو دو ديسي كيما يقولوا بلاصه. ولا تقدر تكتب مباشره ريشيرش دان دوكري بون دان ديفان، مباشره دان ديفان تسمى المتوفي. تكتب واش من ديبارتمون، تكتب لا كومون اللي محطوطه في ليكستري دو ديسي تاعو. لا سيمتيير اذا كان مش معروفه ما تكتبهاش، لو نو اي لو برينون، ودير لونسي لا ريشيرش تقدر تلقاه. انا واحد من الناس جدي متوفي في فرنسا في 1960 مدفون بفرنسا، في هذا السيت ما لقيتوش. مي ولكن تقدروا نتوما تلقاو، كاين بزاف اللي راهم مدفونين هنا يقدروا يكونوا محطوطين هنا. المهم لب الموضوع في الشيء هذا هو انك تبدا بنا. انا جو بريفير، انا نقول لكم النصيحه الاولى اللي نعطيها لكم انكم ديروا لا ريشيرش هنا، سي بلو فاسيل. اذا كان لقيتوه الاشكال تاع لا ريشيرش تاع المقبره تاع القبر تاعو او التريقله. في حاله ما اذا كان ما لقيتوش في هذا السيت، واش ديروا؟ تروحوا لجوجل، تروحوا لجوجل كيما نقولوا، فوالا تكتب سيمتيير. انت تكتب لازم عليك تكتب المنطقه. انا هنا كتبت باري كمثل فوالا كتبت باري. ولكن اذا كان مدفون في مارساي تكتب مارساي، اذا كان مدفون في منطقه ليون تكتب ليون، اذا كان مكتوب في منطقه واحده اخرى بارزومبل برونون نوتر ديبارتمون كونسيديراسيون بارزومبل نونت، تكتب نونت في منطقه نونت، اي انسي سويت. سا ديبون واش من يخرجوا لك بليزيور سيمتيير بارزومبل ابا. تضغط هنا وتبدا تحوس
في لي سيمتير تاع باري باغ تجي لهنا دير لي 20 سيمتير، تشوف لي زادريس بوكو بليس، انت تخرج لي زادريس، لازم عليك تخرج لي زادريس، ولا كيما يقولوا بوكو بليس دو بريفيرونس. موش بريفير تروحوا لهنا ويكيبيديا، فوالا تدخل هنا الويكيبيديا باسكو ويكيبيديا يعطيك مباشرة لي زادريس. باغ نديرو لور هذه لا سيمتير، كاين بليزيور سيمتير باغ دير باغ غادي نضغطوا على هذه، تسمى اسهل طريقة كي تخرج لك مباشرة تروح وين كاينه لا فوتو وتشوف ديريكت وين كاينه الور 43 افونيو اي انسي سويت. فوالا لادريس تاع لا سيمتير هنا. دير وثيقة تكتب تحكم ستيلو ورقة ودير دوموند ريشيرش دو ليكزيستونس دون تومب دو مون ديفان غران بير و دو مون ديفان بير ليسونسيال. واذا كان مارساي واذا كان كل منطقة كيفاه دير لا ريشيرش تاعو. المهم في جوجل يعطوك كاع لي زادريس تاع لي سيمتير اللي كاينين في فرنسا. انا الحاجه الاولى اللي نقدر نقولها لكم، نقدر نقول لكم باللي كي ديروا ان دوموند دو بريفيرونس، اذا كان مثلا في منطقه باري، سكو جو فو كونساي، اذا كان في منطقه باري مثلا كاينه لا سيمتير هذه وين راه ليكستري دي سي وين يخرج، تحكموا ليكستري دي سي تاعو اون برومي ليو. تشوفوا لي سيمتير اللي راهم في لي زالونتور تاع المدينه وين مسجل، البلديه وين مسجل، اذا كان في باري ولا في اي منطقه من باري. تشوفوا لي سيمتير اللي كاينين في لي زالونتور وتكتبوا لهم على خطره. مثلا اذا كان 4 تحكم ورقه بون اللي يقدر يسلك راسو يدير دوموند ريشيرش لا ريشيرش دو كوا دون تومب تاع الكرون بير والديفان بير، وتبعث لهم على خطره، قال 4 لتر على خطره، اوتوماتيكمون يلقاوه في وحده، يلقاوه في وحده. اذا كان الاولى قالت لك ما لقيتوش، لا دوزيام تلقى تقول لك ما لقيتوش، لا تروازيام تلقاك ما لقيتوش. خير ما تظل تكتب المقبره سيمتير ويريبونديو يقولوا لك ما كاش، بوتيتر تستنى 4 شهور 5 شهور باه يريبوندي لك. تزيدوا بعد تعاود تكتب مقبره واحده اخرى، يزيدوا يعطيوك اون ريبونس يقول لك ما لقيناش، بوتيتر كيما يقولوا تلقاه في لا تروازيام ادريس ولا لا كاتريام، كيما تقدر يعني كود شونس في لا بريمير لتر يرجعوا لك ويقولوا لك وي السيد هذا راه مدفون هنا. ومن المستحسن باه تتفاداو الانتظار لمده 6 شهور ودير بحث ويرجعوا لك تعاود تكتب ويعاود يرجعوا لك، تعاود تكتب ويرجعوا لك. واش دير سكو جو فو كونساي، دير ديريكتين دوموند على 4 4 ادريس، اكتب لهم على 4 على خطره، هكذا على الاقل يكون عندك مباشره الرد ويبان. دونك نروحوا لا دوزيام دي شوز، اوتوماتيكمون كي تبعث لهم لا دوموند اذا كان لقاوه يبعثوا لك، باسكو انا كي كتب في لي برومي طون بعثوا لي وحده ميري دو باري كاين كونسيسيون فينيرير، هذه فيما يخص القبر، ويعطيوك هذه لي زادريس تاع فرنسا كيما يقولوا. تقدروا تحبسوا لا فيديو هذه اللي راهم في باري، هذو سي لي زادريس تاع لي سيمتير اللي راهم في باري. انا بعثوا لي هكذا ورقه كيما راكم تشوفوها، لاباج الاولى منا والاخر لا ديرنيير باج سي لا. فوالا كاع لي زادريس اللي راهم في باري تقدروا تلقاوهم. نزيد نكبرها باه تقدروا يعني تشوفوها اونكور ميو دو بريفيرونس باه يزيدوا يبانوا لي زادريس مليح. فوالا اي فوالا. وزيد واش يبعثوا لك، يبعثوا لك نو ماشي هذه، نو ماشي هذه، دونك يبعثوا لك وحده كيما هذه. هذا سي لو بلون دو لا سيمتير، يزيدوا يرسموا لك هكذا بالخط الاحمر، يديروا لك البلاصه وين راه مدفون، نيميرو تاع القبر تاعو. انا هذا قبر تاع جدي الله يرحمه ويوسع عليه. بالمناسبه هذا هو في باري. على كل حال الله يرحمه، راني نطلب منكم ترحموا عليه لانه توفى في عام 1960 بباري ودفن هناك، ولقيناه ريسامون دوبوي 1960، يعني مؤخرا برك اللي لقيته انا وخاوتي. دونك فوالا الاسم تاعو سي سعدي اكلي. وصحاب جاي اللي راهم يتبعوا ولا ربما راكم تسمعوا بأسطورة مسعود البغل، هذا هو بعد جدي. أسطورة تاع مسعود البغل هذا معروف في منطقة بجاية، المدعو المكني مسعود البغل أو سعيد مسعود. الاسم الحقيقي هو تاعو سعدي أكلي اي سي مون غران بير. فوالا دونك ندعيك اللي ما اون برانسيب الكبار في العمر يعرفوه، تاع منطقة بجاية كاع معروف. وكاين حتى مناطق في الجزائر اللي يسمعوا به. هو عبارة عن أسطورة، ماشي باه نزوق باسكو سي مون غران بير، مي سي لا رياليتي. أسطورة قتل بفرنسا، سي توت اون استوار عليه. خلي نهار كاش نهار ندير لكم فيديو عليه باه تعرفوا عليه وتسمعوا تعرفوا حقائق عليه.
لاننا مقاردي كاع لي زارشيف يفالي بريسك 60 سنه باش نقدر ما نلقاوه. عطاونا لو بلون كيما هذا، زيد ومن بعد كي تلقاه يعطيك لو بلون، يعطيك بلاصه وين مدفون، يعطيك الاسم واللقب. تزيد يفو دوموندي اون اتيستاسيون دو دروا على اساس انك الحفيد تاعو. هذه لاتيستاسيون تاعي في هذاك الوقت كان البيرو تاعي في ملبو، دونك عطاو بعثوها لي الملبو في هذاك الوقت مونديتا سا رومونت مش فيش اكزاكت سا رومونت فوالا. في هذاك الوقت بعثوها لهم 2014 انا اللي دومونديتها. بون انا دومونديتها باه نعرف القبر تاعو، باه نعرف القبر تاعو ونعرف جدي، ما دومونديتهاش باه. ولكن هذه لاتيستاسيون دو دروا تعطيك الحق في الحصول على الفيزا، يعني بلا مزيتهم يعطيوك لو فيزا. باسكو باه يعطيوك لاتيستاسيون دو دروا هذه لازم تثبت لهم، تعطي لهم شهاده ميلاد تاعك اذا كان جدك، شهاده ميلاد تاع الاب اذا كان جد من الاب، وشهاده الميلاد تاع هذا الانسان اللي توفى، وزيد شهاده الوفاه تاعو. واذا كان جدك من الام في الحاله هذه لازم تبعت شهاده ميلاد تاعك انت، وشهاده ميلاد تاع الام، وشهاده ميلاد تاع الجد من الام، زيد لهم ايضا شهاده الوفاه تاعو، ودير لهم اون دوموند ويعطيوك اون اتيستاسيون دو دروا. بلاتيستاسيون دو دروا هذه واش لازم دير؟ لازم تروح دونك بلاتيستاسيون دو دروا هذه كيما قلت لكم تقدر تروح دير بها لا دوموند دو فيزا. ولازم كي دير لا دوموند دو فيزا سمحوا لي دقيقه، دونك واش لازم دير؟ فو بيان هذا سي لو فورمولير، راني درت لكم جوست اون فوتو من الفورمولير. وين تقدر ديروا هنا وين كاين اوبجي برينسيبال دو فواياج، اوبجي برينسيبال دو فواياج. هنا ما ديرش فيزا توريستيك، ما ديرش فيزا دافير، ما ديرش فيزا دو لا فامي بيان فيزيت على لا فامي، وانما تكوشتي هنا اوتر كما راكم تشوفوا هنا، ودير هنا فيزيت دو لا تومب دو مون غران بير، او بيان فيزيت لا تومب دو مون بير. لازم عليكم ديروا لا دوموند هنا، لازم سي بيان بريسيزي، يفو بريسيزي باسكو هذاك حق من الحقوق. وكي تدومونديو تسمى حاجه باينه، كي دير دوسي دو فيزا لازم عليكم ديروا ان جولي دوسي اوسي معاه، لازم يتبعوا ان دوسي يكون شباب. بارمي لي كونديسيون لازم ديروهم هنا في لا دوموند دو فيزا. اذا كان مثلا عندك قريب من احد العائله ودار لك ليبرجمون لازم يكون قريب، ساكن قريب لاسيمتير هذه، باه يثبت بلي صح حقيقه راك رايح لاسيمتير. ولكن اذا كان القريب تاعك ساكن في ليون ولا في مارساي وانت جدك ساكن في مدفون في باري، ودير ليبرجمون تاع مارساي وتقول لهم انا رايح باه ندير فيزيت لا طومب مون غران بير و مون بير، انا اوتوماتيك كي يشوف برك بعد مع التخمام تاعهم يقول لك هذا شوف دار لنا اون سكون ابل، دار لنا اون دوموند دو فيزيت على لا طومب دو سون غران بير او بيان سون ديفان بير، ولكن في حقيقة الأمر راه رايح يبات في ليون. سي با لوجيك، ليون والسيد راه في باري، هذا يعني ماشي محالات السبعة كما يقولوا، سي با نورمال. يعني احنا إذا كان قلنا هضرنا على إذا كان هضرنا على الدوموند دو فيزا، كاين ناس بزاف اللي يغلطوا يديروا أخطاء كبار في الشيء هذا. دير خطأ كما هذا فادح، يعني انت جدك مثلا نقولوا الجزائر جدك مدفون في وهران وانت تقول لهم انا جبت لي بيرجمون في قسنطينه، سي با نورمال، سي لوش، سي تري لوش. ولذلك انا نقول لازم كي دير فيزيت كما يقولوا بور كما راكم تشوفوا فو بريسيزي كي بلي راكم رايحين بور فيزيتي لا طومب دو غران بير، لازم تروحوا للانترنت تشوفوا لادريس تاع لا سيمتير باغ اكزومبل، تروحوا للانترنت وتشوفوا شكون ابل لوتيل لي بلو بروش. لازم دير اون ريزيرفاسيون دوتيل في ان اوتيل في فرنسا اللي يكون قريب على الاقل 3 و 4 كيلومتر على الليو دو لا سيمتير، باش يصدقك بلي صراحه راك رايح تدوموندي الفيزا. اما اذا كان انت درت اوتيل في الشرق ولا طومب تاع الكرون بير راهي في الغرب، هذا سي لوش، ماهوش راح يعطيك الفيزا. لازم تكون تعرف باللي سي با بوسيبل، هذا شيء مفروغ منه. ولذلك نتمنى ان هذه النصيحه تكون مفيده ليك. دونك لي زيتاب هي انك دير اون ريشيرش، كي تكمل لا ريشيرش وتلقى لا طومب ويبعثوا لك لو بلون، يبعثوا لك المعلومات بلي السيد هذا راه مدفون هنا وكل ما يلزم، تزيد دوموندي اون اتيستاسيون دو دروا. كي يبعثوا لك لاتيستاسيون دو دروا، بلاتيستاسيون دو دروا واش لازم عليك دير؟ دوموندي فيزا وتبريسيزي هنا بلي راك رايح فيزيت لا طومب دو مون غران بير،
كي دير هذه لا دوموند لازم ما لازمش تغلط، لازم دير ان بون دوسي. بين النصائح اللي لازم ديرهم هو انك لوتيل ولا السيد اللي يدير لك ليبرجمون يكون على الاقل 3 و 4 و 5 كيلومتر، ولا يكون نفس المدينه تاع لا طوم دي غران بير ولا لو بير. هذه هي النصيحه اللي نقولها لكم. دوك بقات طريقه كيفاه دير دوموند دو ريشيرش. انا سي لوجيك ما نقدرش نعطيك طريقه. واش نقدر نعطيك؟ نقول لك باللي راني درت ان موديل في هذا الاطار، تلقاه في هذه الصفحه. دوك ندير لكم كيما نقولوا الرابط اسفل هذا الفيديو. هاوليك نموذج لطلب شهاده حقوق القبر، يعني دوموند دون اتيستاسيون دو دروا كونسيسيون فينيرال، يقولوا لها لا كونسيسيون فينيرال. هذا اذا كان على بالك وين راه القبر تاع جدك، وتخلصوه ب 10 يورو. ولا اذا كان ما على بالكش وحبيت ديرين ريشيرش، هذا سان سول موديل كيما يقولوا ريشيرش دو ليكزيستونس دون طوم. وهذو لي دو زيكزومبلير بنين على قوانين وعلى مواد. يعني كي دير كي تروح دير لا دوموند كي تيليشارجي ماكش راح تلقى سامبل دوموند جي لونور، ولا راح تلقى ان دوموند مبنيه على قوانين اون ابليكاسيون لارتيكل رولاتيف او كونسيسيون فينيرار. هكذا تبداها تما. هكذا خدمت لكم دو موديل توب دي توب، بربي ان شاء الله يكونوا في المستوى. في حالة اذا كان ما عندكش، باسكو اوتوماتيكمون اذا كان شريت منها لازم عليك تضغط هنا. كي تضغط هنا يديك لو ليان فير هذا لو ليان، فوالا دوموند اون اتيستاسيون دو دروا، ومن بعد 10 يورو. وتضغط هنا، كي تضغط باي سليم سعدي، كي تضغط هنا يديك مباشرة كونتينيو تو بايبل كما يقولوا، تبع تكمل مع بايبل. ومن بعد كيما راكم تشوفوا على كل حال شويه ان بو فاتيغي، سي بور سا راني درت لكم فيديو، ولكن درتها باسكو عندي ضغط على الشيء هذا. بزاف الناس اللي يعيطوا لي قالوا لي هضروا لي. اذا كان حبيت تخلص بلا كارت ماستر كارت تخلص، اذا كان حبيت بالفيزا كارت تخلص، اذا كان عندك ان كونت بايبل تخلص مباشره بالكونت بايبل. وفي حالة ما اذا كان ما عندكش لي مويان، اني درت بالناس اللي راهم ساكنين في الجزائر، تقدر تدخل الصفحه تاعي هذه تاع شكون ابل، درتها سميتها كيما راكم تشوفوا دروا اي فواياج. تلقى نموذج هذا درتو على ديسبوزيسيون تاعكم. هاي مكتوبه 2000 دينار ما يقابل 10 يورو. يقول هاي لك لا ريفيرونس، يقول لك ريشيرش دو ليكزيستونس دون طومب، البحث عن قبر تاع احد الاقارب، ولا دوموند دون اتيستاسيون دو دروا كيما يقولوا شهاده الحقوق درتها بالعربيه. وباه تدي لا دوموند هذه لازم عليك تفيرسي لا سوم دو 2000 دينار لو كونت تاعي، وتكتب هذه تعمر هذه الاستماره، تبعثها مع لا كيتونس دو فيرمون لو كونت تاعي. يتصلوا بك مباشره باسكو عندي شخص يتكفل بالشيء هذا، ويبعث لك لا دوموند لو موديل بار ايميل ولا لا باج ولا سور باج تاع الفيسبوك تاعك كيما تحب نتايا، با بروبليم. وتلقاو ايضا الرابط تاع هاد لا فيديو اسفل، رابط تاع لا باج هذه اسفل لا فيديو. نتمنى اني نكون فيدكم بمعلومه ولو تكون بسيطه، ولكن سي بزاف اللي سقساوني على تقنيه الحصول على قبر باستعمال على فيزا، باستعمال اذا كان عنده جدو عنده القبر. وننصحكم في حال ما اذا كان حبيتوا ريزيرفاسيون دوتيل في هذا الشأن، يعني وضعت خدمه لكم. لا ريزيرفاسيون دوتيل راني نحسبها ب 1000 دينار جزائري، 100000. تقدر تتصل مباشره بالصفحه هذه اللي راهي من تحت اسفل، وتعطي لهم العنوان تاع لاسيمتيير مثلا. اذا كانت حق تروح تشوف احد القبر، تعطي لهم العنوان وتعطي لهم التاريخ اللي حبيت تروح فيه، وهما الشخص هذا المستكفل في الصفحه هذه واش يدير لك، يحوس مباشره وراه لوطيل اللي اقرب للقبر، لا سيمتيير اللي وين راهي مدفون الاب ولا الجد تاعك، ويديروا لك ريزيرفاسيون دوتيل بمبلغ مالي دو 1000 دينار، ويبعثوا لك بار انترنت. ديبوزي بها الدوسي، وبحول الله ما يكون غير الخير. بروشينمون الفيديو اللي جاي ان شاء الله نعطي لكم نهضر على كومون اوبتونير لو فيزا بور لي زارتيست، يعني الفنانين. بزاف ايضا اتصلوا بيا بعثوا لي وطلبوا مني ندير لهم اون فيديو ونوضح لهم كيفاه يقدروا يحصلوا على فيزا على اساس انه ارتيست.
لان كاين كما نقولوا 90% من لي زارتيست الفنانين الجزائريين، سواء كانوا كتاب، سواء كانوا باحثين، سواء كانوا مغنيين، سواء كانوا مطربين، سواء كانوا دي شونتور، سواء واش يكونوا مساكن، داروا دي دوموند باسكو راحوا وداروا اون كارت بروفيسيونيل تاع ارتيست، ودارك بطاقة كاتب ولا مؤلف ولا مخرج، ولكن للأسف الفيزا كي راحوا يدومونديوها وما في بالهم كما نقولوا المثقفين هذو يحبوهم لي فرونسي ويسهلوا لهم الأمور ويعطيو لهم لي فيزا، حقيقة يمدوا لهم دي فيزا، ولكن كاينة ثغرات باش تقدر دير تأسس دوسي كما نقولوا دوسي بور اوبتونير ان فيزا اوطونك فنان. واللي من بعدها نديرها بالنسبه للرياضيين، ايضا الرياضيين بزاف اللي اتصلوا بيا وقالوا لي كيف درنا اون فيديو كيفاه نقدروا نديروا دوموند فيزا اوطونك دي سبورتيف، نزيد لهم اون فيديو، ومن بعد لا تروازيام فيديو ان شاء الله نديرها لاصحاب الدخل الضعيف. كاين ناس مثلا يتوشي 22000 دينار وكي يروح يدوموندي لو فيزا يعطيو له ان دي فافورابل باسكو المبلغ تاع اللي توشيه ما يساعدوش، يقولوا له بلي فو نافي با جوستيفيي الاموال تاعك بلي ما يكفيوش، هذا المبلغ ما يكفيوش باه تفوت مده معينه بفرنسا على اساس انك سائح، لان هذا المبلغ مبلغ صغير جدا مقارنه بالحياه بفرنسا. انا راح ندير لكم نوتر فيديو عليها، يعني في السمانه هذه كاين 3 فيديو ان شاء الله انا راح نديرهم، نهضر بوكو بليس على لي فيزا، نفهم لكم التكنيك تاع الفيزا، ان شاء الله يكونوا يفيدكم وان شاء الله تكونوا ديتوا معلومات. ولكن نتمنى انكم تشاركوني في اذا كان استفدتوا من هذا لا فيديو. نستنى مالغري كاين الناس اللي راهم يقطعوا، مالغري كاين الناس اللي راهم يضربوا، ولكن كاين ولاد الفاميليا اللي يستاهلوا مانيش رايح نبخلهم، ولذلك نعطي لهم تقنيات ونعطي لهم تقنيات، والمقابل ندير بعض النماذج نبيعهم. انا ثاني تسمى نخدم شويه على روحي، لازم تقدروا الظرف تاعي، تسمى انا ثاني جي بيزوان بو جي اون فامي شارج جي جو دوا ترافايي و افيك سو سيستيم درت لكم نماذج باه ما تقاملكمش ان بو بلو شير. يعطيكم الصحه وتبارك الله فيكم وبقوا على خير يا خوتي.